تبقى من اختار يمكن انت بتاعت ابوك وامك هتلاقيه فوق الدولاب. ايه فيديو من فوق الدولاب هتلاقيه ماما فوق الدولاب هتلاقيه فوق الدولاب. النبي لا يقول انا بص ساعدني وانا هو 4 ايام. هو ايه اللي حصل؟ انا عايز بره. لا بص انت خدت ايه؟ او خلاص اقول لك ماشي يا عم كده واحد بس مره بصوت. ده 5 كيلو هو قاعد معانا 5 ما هو هيجي